السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة الوفياء، ودائما مع الجديد ديالنا دائما. وكما العادة كنجيبوا لكم قطع ارضيه. اليوم جبنا لكم واحد القطعة ارضية اللي هي عبارة على 268 متر، يعني محفظة، الوريقات ديالها كلهم ريقلين. هانتوما كتشوفوا معنا، يعني راها فيلا، يعني جاية في اجزئه نتاع الفيلا. وهاد 268 متر حتى هي غادي تكون فيلا. وكما كتشوفوا معنا راه هنايا كلهم فيلات. هانتوما كتشوفوا معنا هاد الفيلا هذه هي، يعني هاد 268 غتجي بحال هاد الفيلا هذه اللي كتشوفوا قدامنا هنا، ومولاها كيطلب فيها 70 مليون. هاد البلاصة جات في مكان هادئ كما كتشوفوا معنا، اكثر هدوء، يعني من الناس اللي كيقلبوا على الهدوء هذا هو يعني الهدوء. وكذلك يعني كيف وصلنا على الشارع اللي كيدي المكناس سبعيون، غير هذا الشارع هذا هو، لانه الشارع اللي من لهيه هو اللي كيدي. انتم كتشوفوا معنا الطوموبيلات كيدوزوا من تما، يعني هذاك هو الشارع الرئيسي اللي كيدي المكناس، قريبه من علاء الدين. وكذلك يعني كتمشي على اليسار الفاس، وعلى اليمين كتدخل المكناس، قريبه المكناس بزاف، ويعني قريبه يعني لسبعيون اللي غادي لسبعيون، وكذلك اللي غادي المكناس هي اللي غادي الفاس راه قريبه ليه. وانتم كتشوفوا معنا هذه القطعة الارضية.